وقضى البحر أن يكون فاضحا، شافيا مانحا للأمل المفقود، واضعا حدا للحياة ومانحا حقا في الحياة، جاعلا قلوبا تهتز من هول ما رأت العين. لم يكن اختيارهم، وما كانوا ليختاروا هذا السبيل. لقد ضاقت عليهم الأرض بما رحبت، ويعلم الله حجم الضيق الذي أطبق على صدورهم حتى قاموا بهذه الخطوة اللامحسوبة العواقب. أي ظروف هذه التي تجعل من الشخص يرمي بنفسه للبحر وهو يعلم أن احتمال نجاته ضعيف جدا؟ أي ظروف حتمت على شباب في مقتبل العمر أن يتركوا وراءهم أمهات وآباء وربما فلذات أكبادهم؟ أي هروب هذا من الموت إلى الموت؟ من يتحمل المسؤولية؟ دائما ما يبقى هذا السؤال مطروحا وبشدة.